سواء شباب النهارده شباب معانا حلقة جديدة، والنهارده شباب معانا العودة إلى ماينكرافت. نزلت بوست على المنتدى وقلت لكم يا شباب نرجع على ماينكرافت ولا لا، و12 صوت يا شباب منهم 10 تقريبا قالوا نرجع لماينكرافت. فيا شباب جاي لكم بحلقة أسطورية النهارده. طبعا يا شباب هدفنا الحلقة دي إن احنا نجمع خشب ونبني بيت ونظبط أدواتنا ودروعنا وكل حاجة. فيا شباب رزمنا في العالم أهو طبعا، ويا شباب رزمنا في تلج سبحان الله يعني، والتلج قدامنا اهو يعني. فيلا بينا يا شباب نبدأ البداية الأسطورية في أول عالم نعمله بعد غياب طال مثلا حوالي 3 شهور، يعني أول حلقة ما أو آخر حلقة من 3 شهور يعني. فيا شباب يلا بينا. يا شباب عايزين نلاقي على أول حاجة عايزين نلاقي خشب. عايزين نلاقي خشب ونجمع خشب، وبعد كده نقتل خرفان عشان هنحل مشكلة الأكل. طبعا يا شباب أنا بحب التلج جدا، يعني بحب التلج، عايش في التلج في ماينكرافت عادي يعني. فحلو يعني إن احنا غصبنا في تلج، وبحب الخشب الأوك ده يا شباب بحبه أوي. فحلو اللي احنا غصبنا في المكان ده بصراحة حلو. بس المشكلة يا شباب ازاي هنجيب خرفان، الله أعلم ازاي هنجيب خرفان، الله أعلم. فأول حاجة كده نجمع خشب ونروح نعمل لنا أدوات ستون. أول حاجة كبداية. وبعد كده نروح نجمع لنا شوية صوف، عشان طبعا مشكلة السرير ومشكلة الليل ومشكلة الوحوش. وبعد كده بقى نعمل البيت بتاعنا الصغير طبعا، زي أي بداية نعمل بيت يحمينا كده. إن شاء الله ممكن نعمله قبل الليل، حتى لو ملقناش سرير، ملقناش صوف يعني بمعنى أصح. أنا عملت 2 كرافتنج تيبل، يا سلام على الذكاء مليون. حلو يا جاسر، حلو أوي اللي انت ماشي. يلا ننزل تحت بقى كده. ننزل تحت طبعا زي اي بداية، نروح نجمع لنا شوية ستون، بعد كده نروح نعمل لنا شوية ادوات حجر، ونعمل لنا برضو فرن واحنا ماشيين كده نعمل لنا فرن بالمرة. نجمع شوية ستون. وطبعا يا شباب قولوا لي افكار في ايه نعملها. نعمل مثلا جدار المتابعين. اكتبوا لي تعليقات نعمل ايه افكار للفيديوهات الجاية، اي حاجة. وطبعا لو انت لسه موجود معايا في حد هنا، اشترك والاشتراك طبعا، عشان عايزين نوصل 1000 مشترك في أسرع وقت ممكن. طولناها يا شباب أوي بصراحة، فعايزين نوصلها قبل نهاية رمضان بالظبط. عايزين نوصلها قبل رمضان، فمن شارك اشتراك. طبعا في محتوى أسطوري جاي في الطريق بعد ما جبت التليفون الجديد، يعني انتظرونا يعني. ماشي. المهمة بقى الأصعب في كل ده اللي احنا نلاقي خرفان ونجمع خشب في نفس الوقت. فمش مهمة صعبة أجمع خشب، بس الأصعب اللي احنا نلاقي خرفان. هنلاقيها منين الله أعلم. أول حاجة كده نضمن اللي احنا نعمل بيت، فأول حاجة كده نجمع خشب، نضمن حاجة تحمينا لو ما لقيناش السرير، نضمن حاجة تحمينا في الليل. فيا شباب نجمع لها شوية خشب كده. واللي يا شباب لو مش عاجبينكم الإعدادات دي نغيرها عادي، لو مش عاجبينكم ده اللي موجود على الشاشة دي برضه نغيرهم. أي حاجة يا شباب على بالكم اكتبوها تحت في الكومنتات، وانا يعني بقرأ التعليقات كلها عادي. وان شاء الله هعمل جدار احط فيه الافكار الجامده اللي انتوا هتكتبوها ان شاء الله يعني. ايوه والله لقيت. ايوه يا اخي. انت مالك يا اسطى، انت مالك عامل كده ليه يا اسطى انت؟ ماشي يا اسطى، ماشي يلا. اوه ماي جاد ده كنت واحد. اوه اهلا بالغالي، اهلا. فين صحابك يا اسطى، فين صحابك. عايزين اكل كمان يا شباب، احنا ما بنجمعش عشان نسوق بس، عايزين اكل كمان، وعايزين مصدر اكل. وان شاء الله هنعمل مصدر اكل ده بقى في الحلقات الجايه، مش الحلقه دي طبعا. وات يا شباب ده من التحديث الجديد، يا شباب ده من التحديث الجديد. ضافوا قلب جديد من التحديث الجديد برضو ان شاء الله شويه. وان شاء الله هنستكشف ايه الغابه الجديده والبايم الجديد اللي ضافوه، والوحش الجديد اللي بيقولوا اقوى من الوردن. مش عارف صراحه اللي هو اقوى من الوردن لا ولا لا. فيا شباب هنجربه، ولو عايزين نجربه في عالم الكرييتيف يعني اي عالم تاني غير العالم ده في اسرع وقت الكومنتات يعني. ماشي يا شباب عايزين طيب الخرفان يا شباب. خرفان فين؟ الو الخرفان يا جدعان، الو. طبعا يا شباب يعني لا. بحسب والله يا اخي، والله بحسب يا لا. وات ازاي ما وقعش؟ طب يا شباب ده
في ايرون هناك وده كهف جامد، بس معلش هو ازاي ما اتدمجتش؟ معلش يعني هو ده حلو ليا، بس برضه ازاي ما اتدمجتش؟ يعني نفسي اعرف ازاي ما اتدمجتش، بس يعني حلو. لو احنا ما اتدمجناش كنا زماننا دلوقتي جوعنا. عايزين يا شباب نجري في طريق مستقيم كده ونجمع اكل في نص وعايزين يا شباب نجمع صوف، عايزين نجمع صوف، والله بحسبه خروف يعني. انا اي ما اشوف لون ابيض بحسبه صوف. فيا شباب هسرع لكم اللقطة دي وان شاء الله نلاقي خرفان قبل ما الليل يجي. فيلا. اهلا بالغالي، اهلا بالغالي. عايزين بقى اخر واحد شباب، صاحبه بقى فين مش عارف. يا رب نلاقيه، يا رب يا رب نلاقيه يا رب. عايزين واحد تاني، يا رب نلاقيه. عايزين اي خروف تاني، عايزين خروف تاني قبل الليل ما يجي. يا رب نلاقيه يا رب. يا رب يا شباب ما تقفش على واحد، لا والله هتبقى بصراحة هزعل قوي بصراحة لو وقفنا على واحد. في بغبغاء هنا. يا شباب انا هبقى يا اسطى، الو يا اسطى اديني واحد بس، عايزين واحد يا اسطى. يا اسطى واحد يا اسطى، مش عايز بقر انا يا اسطى، عايز خروف. عايز خروف انا يا اسطى عشان اخد منه صوف. لا، خروف لونه بني اعمل بيه ايه؟ انا اعمل بيه ايه يا اسطى؟ انت ما لقيتش اللون ده وتترسبنه يا اسطى؟ يا اسطى يا جدعان الو، عايزين خروف بني. وده ايه كمان؟ ايه ده؟ ايه ده يا شباب؟ ده هو ده طف تحديثات الشباب؟ انا ما شفتوش قبل كده ده. هو ازاي الكونكريت يا اخي؟ الو انا بنشوف حاجات غريبه يا اسطى، بشوف حاجات غريبه. ادوني بس، ادوني حته الصوف وانا همشي والله من هنا خالص. مش هشوف، مش هتشوفوني تاني خالص. يا اخي بقى اعمل فيها ايه؟ ايوه، حبيب قلبي حبيب قلبي يا شباب، كده اول مهمه يا شباب صعبه اتعملت. وكده يا شباب رسميا رسميا مش هنعاني في الليل، وهنعمل بيت بقى على راحتنا، وهننام براحتنا، وهنعمل كل حاجة براحتنا. فيا شباب نعمل السرير طبعا، عايزين نعمل السرير، عايزين نعمل السرير. فيا شباب أول سرير معانا هيكون أبيض طبعا، و هنختار مكان للبيس بتاعنا قبل واحنا ماشيين كده في الطريق، نجمع خشب عشان عايزين نعمل بيس حلو. ودي طبعا يا شباب أهداف الحلقة دي. الحلقة دي مش هتبقى طويلة، وفي نفس الوقت هتبقى في استفادة منها كبيرة، اللي هي شباب استفدنا منها بيت. إن شاء الله هنعمل بيت دلوقتي، واستفدنا منها اللي احنا عملنا مهمة صعبة جدا، اللي احنا جبنا سرير. وكنا هنعاني في الحلقات الجاية لو ما عملناش في الحلقة دي اللي احنا ما جبناش سرير. فيا شباب هتقولي يا جاسر هتسكن فين؟ هسكن يا شباب. أول حاجة بس نعمل لنا فرن عشان أنا بدأت أجوع. نعمل لنا فرن. هنسكن يا شباب في نص التلجة حرفيا. أنا بصراحة عجبني المكان ده وأنا ماشي كده، فقلت ليه لأ ما اسكنش هنا يعني. فيا شباب هنسكن هنا بالظبط بالظبط. هنسكن في المكان اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. فأول حاجة كده يا شباب، أول حاجة هنعملها نحلل الخشب. نحلل الاستاك معانا ده، نشيل الاستاك اللي معانا ده 61 خشبة، نحللهم ونجيب ونعمل البيت رسميا. أنا متحمس أوي يا شباب. طبعا مش هيبقى بيت حلو حلو أوي يعني يا شباب، مش هيبقى بيت حلو، وفي نفس الوقت هيبقى بيت يعني يمشينا أول حلقة كده، يعني أول حلقة يمشينا كده طبعا. ماشي يابا، هنعمل البيت هنا بالظبط بالظبط. هو مكانه بس وحش طبعا، مكانه وحش مش هقول لكم لا، بس انا عايز اعمله هنا. مش عارف ليه لا، يعني أنا بقول ليه لا، يعني ما نعملوش هنا. تلاتة، نعمل تلاتة كده. اوه الليل بدأ يجي. عندنا سرير عادي، مش شايلين همه يعني. الليل مش شايلين همه أوي يعني. طبعا مش هنعمله كبير قوي، ومش في نفس الوقت مش هنعمله قصير قوي يعني. هنعمله بلوكتين بس، بلوكتين ارتفاع وبلوكتين وتلات بلوك. كام عرض؟ 5 عرض. خلينا 5 عرض حلو يا شباب، وأربعة طول. خلينا 4 طول و5 عرض عشان البيت يبقى حلو في نفس الوقت يبقى كبير وطويل وعريض. ماشي يا شباب، نكمل بسرعة قبل ما نروحوش تراسبن يا جاس. بسرعة روح هناك بسرعة. التحكم يا شباب وحش، بس إن شاء الله التحكم في التلج وحش، بس إن شاء الله هنحل كل ده يعني. ده راسبن سكيلتون اوريدي ده يا اسطى ماشي طبعا يا شباب هنعمله 5 أحسن. اوف اديله. الو. صلى على النبي صلى على النبي صلى على النبي. يا موت انا ما جيتش جنبك اصلا ومت. اهدى بقى.
كده كده كنت هتموت يعني. ماشي يا شباب، خدنا كده المقاسات بالظبط 5 طول و5 عرض. وكده يا شباب يكون عملنا أول بيت، وإن شاء الله هنعمله تفاصيل في المستقبل القريب إن شاء الله، وهنغيره. طبعا هو شكله مربع زي اللعبة كلها، هي مربعات كلها اللعبة، فأكيد هيبقى شكله مربع يعني. فيا شباب عايزين ناكل بسرعة على الأكل. الأكل يا شباب طبعا هنعمل سلم هنا عشان الحلقة الجاية هنعمل مزرعة طبعا هتبقى هنا، هي مفيش غير المكان ده، وهنظبط المنطقة دي معاكم طبعا. الحلقة الجاية هتبقى تظبيط ومصدر أكل إن شاء الله يعني. لو عجبتكم الحلقة دي وصلتوها 20 لايك. ماشي يا شباب ناكل كده يا شباب، حلينا مشكلة الأكل نسبيا ومؤقتا في نفس الوقت. ماشي يا شباب نكمل يا شباب نكمل أنا شباب ما بتدمش ليه؟ ألو، أنا ما بتدمش يا شباب. والله يا شباب أنا مش عارف بتدمج ليه وأنا سرفايفل، والله مش عارف بتدمج ليه فعلا. لا لا، نعمله كده أحسن، نعمله من فوق عشان يبقى التلات بلوكات كلهم يبقى معانا يعني، ما البيت ما بقاش بلوكتين بس عرض. عرض ايه، ما بقاش بلوكتين يعني جوه. ماشي يا شباب بسرعة، عايزين يا شباب نعمله بسرعة، ونعمل تفاصيل شوية في التفاصيل كده، فاهمين يعني، شوية تفاصيل في جوه كده البيت. وطبعا نحط الكرافتنج تيبل هنا، نكسر دي. ويا شباب قولوا لي مكان البيس حلو ولا نغيره عادي يعني، ما عنديش مشكلة ان احنا نغيره. فانا يا شباب قلت يعني تغيير يعني يا شباب، ما نعملوش فوق. انا ممكن قلت فوق نعمله احسن. آه نعمل فوق المزرعة أحسن يعني، أحسن ما نعملها تحت. ولا أنا من رأيي بصراحة كنا نعملها فوق، كنا نعملها تحت أحسن عشان تحت فيه مية. ويا شباب قولوا لي رأيكم تحت في الكومنتات، رأيكم معايا بصراحة أنا مش عارف عملته تحت إزاي. أنا قلت يعني تغيير يعني يا شباب، وليه لأ ما نعملوش تحت بقى. فيا شباب قولوا لي هل نكمل نعمله تحت ولا نغير ونبدله لفوق؟ قولوا لي تحت في الكومنتات هل نكمله يعني نخليه تحت ولا نعمله فوق. طبعا يا شباب نظبط المنطقة دي يعني الحلقة الجاية. فيا شباب الحلقة دي عملنا مهمتين أخطر من بعض وأحلى من بعض، ويعني زي ما انتوا عايزين تقولوا قولوا، يعني مهمة جامدة أوي وفعلا فادتنا، اللي هي يا شباب جبنا السرير. وطبعا احنا كنا مش هنلاقي قرية من أول حلقة، فطبعا مشيت على المهمة دي وفعلا عملتها. فيا شباب اكتبوا لي رأيكم في البيت البسيط الجميل يعني الكلاسيكي اللي عملناه مؤقتا بس. فيا شباب دي كانت حلقتنا النهارده. فيا شباب قولوا لي افكاركم تحت في الكومنتات، والسلسله دي اعتبروا اللي انتوا بتلعبوا في السلسله دي مش انا بس اللي هعمل اللي انتوا بتقولوا عليه بس. واكتبوا لي افكار تحت في الكومنتات وبس. يلا بيس.